ولكن ابتدأت الله يعزكم الشيطان بعد حجة علي والبيان، فإن تعذبني بذنوبي ولا تظلمني شيئا، وإن تغفر لي فبجودك وكرمك يا كريم. اللهم إن ذنوبي لم يبقى لها إلا رجاء عفوك، وقد قدمت آلة حرمان إليك، فأنا أسألك ما لا أستوجبه وأطلب منك ما لا أستحقه. اللهم فإن تعذبني بذنوبي ولا تظلمني شيئا، وإن تغفرني فخير راحم أنت لي. اللهم أنت وأنا أنت العواد بالمغفرة، وأنا عواد بالذنوب، وأنت المتفضل بالعلم، وأنا عواد بالجهل. اللهم وأسألك يا كنز الضعفاء يا عظيم الرجاء يا منقذ الغرقى يا منجي الهلكة يا منير الأحيا يا محيي الموتى، أنت الله لا إله إلا أنت الذي سجد لك شعاع الشمس ودوي الماء وحثيث الشجر ونور القمر وظلمة الليل وضوء النهار وخفقان الطير. وأسألك اللهم يا كريم بحقك يا عظيم على محمد وآله الصادقين، وبحق محمد وآله الصادقين عليك، وبحقك على عليك، وبحق علي عليك، وبحقك على فاطمة، وبحق فاطمة عليك، وبحقك على حسن، وبحق حسن عليك، وبحقك على الحسين، وبحق حسين عليك، فإن حقوقهم من أفضل أنعامك عليهم، وبالشعر الذي لك عندهم، وبالشعر الذي لهم عندك، صل يا ربي عليهم صلاة دائمة ومنتهى رضاك. واغفر لي يا ربي بهم الذنوب التي بيني وبينك، وارض عني خلقك، واتمم علي نعمتك كما أتممتها على آبائي من قبل، ولا تجعل لأحد من المخلوقين علي فيها امتنانا، وامن علي كما مننت على آبائي من قبل. يا كافها يا كافها يا عين صاد. اللهم كما صليت على محمد وآل محمد فاستجب لي دعائي فيما سألتك يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم. سجدة पे आ जाए, सजदे पे. اللهم يا من يقدر على حوائج السائلين ويعلم ما في ضمير صامتين، يا من لا يحتاج إلى التفسير، يا من يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، يا من أنزل العذاب على قوم يونس وهو يريد أن يعذبهم، صدقوا وتضرعوا إليه فكشف عنهم العذاب ومتعهم
إلى حين قد ترى مكاني وتسمع دعائي وتعلم بسري وعلى نيتي وحالي، واكفني ما أهمني من أمرك ديني ودنياي وآخرتي. ستر مرتبة يا سيدي يا سيدي، ستر مرتبة. سفن جيران